Hello، يلا نشريو لابوبو من بلاصتو. Pop Mart هنايا في تايلاند، في ايكون سيام، تحل اكبر Pop Mart كاين. وصراحة جيت لقيتو عامر بزاف، بعدا ما لقيتش الصف ولكن كان عامر بزاف، وشفت كلشي كيشري وقلت why not انا ناخذ لابوبو. Donc المهم غنضرب لكم دويره شوية في هذا، نوريكم شنو شريت. المهم كاينين بزاف ديال الاشكال، بزاف ديال الشخصيات، المهم ديال Pop Mart، وفيه الفوق والتحت. انا طلعت الفوق كنضرب دويره شويه، كاين بزاف ديال الحوايج cute. في الاخر كنت نبدل الراي ديالي، عجبوني هادو، كانوا بزاف ديال الشخصيات زوينين. شوفوا هادو شحال cute. وبلاتي نوريكم واحد اخرين عجبوني بزاف، هادو عجبوني بزاف وكنت غادي نبدل بهم لابوبو، ولكن قلت صافي انا غادا باش نشري لابوبو صافي. وعجبوني هادو تا هما، I'm thinking يعني تا هما ناخذهم. بالنسبة لابوبو لقيت جوج ديال les box. كاين هاد ال box اللي كتلقاو فيه واحد من هاد الشخصيات، كاين love، hope، luck. صراحة كنت باغي happiness، المهم كنت باغي يجيني luck. وكاين هاد ال box الثاني اللي فيهم الشخصيات ديالهم الاصليين، يعني بالسميات ديالهم، دا دا، كوكو، سوزي، ساخا، خوخو، بوبو، المهم سمياتهم. انا اختاريت ال box الاخر اللي فيه هذيك hope ولا happiness ولا luck ولا هذا. المهم قلت ندير هنايا الفنيكيشه راه فرحانه، تا خدات واحد، قلت لك والو تا انا ناخذ واحد، انت خديتي واحد تا انا ناخذ واحد، وصافي تمت العملية بنجاح. المهم الا بغيتو نشارك معكم ال unboxing وتشوفوا اين شخصية جاتني قولوا لي في ال commentaire.